عرفتي واحد البرنامج مصري من بين احسن البرامج اللي تقدر تتفرج فيهم في هذا رمضان. تسالي المسلسلات والعراء والتفاهه بحال رامز جلال، واخا هو ظريف كنعرفو كيعرفني حيتاش كنت كندرب ليه ولدو، ولكن هذا البرنامج جميل. هذا هو البرنامج، الاسم ديالو توأم رمضان، وهذا السيد هذا ممثل مصري معروف في مصر، وهذا الاخ ديالو، هما بزوج متويميين. دابا هذا جامع اسئلة مع الجمهور وكيسول الاخ ديالو بالطريقة ديالو، والاخ ديالو مع كيفهم في الشريعة والاحكام كيجاوبو. اسمع غير شوية من المقدمة ديالو. السؤال بقى، هو فعلا رمضان كريم؟ يبقى داخل رمضان عارف ان هو مقبل على شهر ما ينفعش انه ما يعتقش من النار. والكذب في رمضان ما يفطرش؟ لا ما يفطرش. الدعاء ده مستجاب بنسبة قد ايه؟ 1,000,000%. 100%. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا البرنامج هو اللي كنتفرج فيه دابا، هادشي علاش بغيت نشاركو معاكم. بصراحة غادي تستافد منه، وحتى هما بزوجهم كيدخلوا للقلب بالطريقة ديالهم.